السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الجزء الرابع من سلسلة تصحيح امتحان باساج 2019 الخاص بالتي سي او. كالعادة الناس اللي فاهمين الدرس ديالهم غيمشيو معنا بخير وعلى خير، ومكاين حتى شي مشكل وغيفهموا مزيان، والناس اللي مازال عندهم مشاكل في الدروس ديالهم دير جيم وسير شوف الدرس ديالك ورجع الفيديو. دونك نبداو على بركة الله. الجزء الرابع والأخير غيكون عنده علاقة بلي طرافو دانفونتير. دونك شنو قالوا لنا؟ قالك au 31/12/2018 l'entreprise Adil vous demande d'effectuer les opérations relatives aux amortissements. Donc نبداو بلي amortissements. Donc عطاونا les immobilisations amortissables sont les suivants. Donc عندنا construction, mobilier de bureau ou matériel de transport. كل واحد داخل في اون دات وعنده فالور ديالو وعنده المود دامورتيسمون ديالو، خاصني نرد ليها البال مزيان. تري بيان. دونك هنا اول سؤال عطاو ليا قالك كالكولي لي دوتاسيون aux amortissements au 31/12/2018. دونك غنبداو بالاول اللي هو كونستركسيون غيتامورتي على 25 عام. الثمن ديالو هو 225,000 درهم. 25 عام بدا في 2013، دونك باقي ليه الوقت. اذا نبداو نخدمو السؤال الاول. السؤال الاول خاصنا نعرفو لوطو دامورتيسمون. دونك لوطو دامورتيسمون اش كيساوي 100 على عدد السنوات اللي هي 25 عام كيساوي 4%. دونك إلا خدينا 100 قسمناها على 25، دونك راه باينة هي 4. 100 على 25 هي 4%. إذا غادي ناخد الثمن ديال الكونستركسيون. دونك كونستركسيون دوتاسيون ديال الكونستركسيون شنو كتساوي؟ الثمن ديال الكونستركسيون شحال؟ 225,000 درهم. إذا غادي ندير 225,000 درهم فوا لوطو اللي هو 4%. شحال غادي يعطينا؟ ما كاين لا بروغاطا لا والو، لأنني أنا غادي نحسب واحد العام من الأعوام اللي هو 2018. شحال غادي تعطينا؟ دونك مفهوم شنو درت هنا، حيت عندي القاعدة. شنو كتقول لي القاعدة؟ القاعدة كتقول لي لا دوتاسيون كتساوي لا فالور دوريجين فوا لوطو فوا ان سور 12. دونك هاد ان سور 12 كنديرها في حالة إلا عندي البروغاطا أو في حالة غنحسب الكومول دامورتيسمون. أنا هنا غادي نحسب عام معين من بين الأعوام. 2018 هي داخلة في 2013 وانا غنحسب 2018 ما كاين لا بروغاطا لا والو، غنحسب العام كله. دونك غنحسب العام كله، سي با لا بين باش ندير ان على 12 ديريكتومون لا فالور دوريجين فوا لوطو. دونك لا فالور دوريجين فوا لوطو غادي نديرو هنا، نعطيوها ليكسيل يحسبها لينا. دونك تساوي، نتوما راه ممكن تحسبوها بكالكوليتير، تعطيكم 9,000 درهم. دونك هادي هي الدوتاسيون. نمشيو للدوتاسيون الثانية، دوتاسيون ديال موبيلي دو بيرو. دونك موبيلي دو بيرو كتساوي شحال الثمن ديال موبيلي دو بيرو؟ 45,000 درهم. دونك 45,000 درهم فوا لوطو. لوطو عندنا هو 20%. علاش 20%؟ لأنها غتامورتي على 5 سنين. هي غتامورتي على 5 سنين كونستون.
في 20%. شحال كتساوي لينا؟ نجيو كذلك نعطيوها ليكسل يحسبها. دونك عطينا حتى هي 9000 درهم. حتى هي ما عنديش بروغاطا. علاش ما عنديش بروغاطا؟ لان هي داخله في 2014 شهر 7 وانا غنحسب 2018. 2018 راه 5 سنين كملات وباقي لها شي حاجه في 2019. غنشوفو هادشي من بعد لان مطلوبه لنا في السؤال الثاني. هي كالكولي لو كومول دامورتيسمون ديال موبيلي دو بيرو. دابا بقى ليا الاخر ماتيريال دو ترونسبور داخل غير هاد العام في 2018 في البدايه في الاول ديال 2018 في شهر واحد الثمن ديالو 57000 درهم وديغريسيف. اذا غادي نجي دوتاسيون ديال ماتيريال دو ترونسبور كيساوي، قلنا الثمن ديالو هو 57000 درهم فوا لوطو اللي هو 20%. ردو معايا البال مزيان. هنا انا غندير 20%. هذا الطو لينيير. انا عندي الغرض باللينيير غتعرفوا من بعد علاش. غنحسب بالطو لينيير نشوف شحال غتخرج ليا وعاد نحسب بالطو ديغريسيف. انا دابا غنحسب باللينيير غنساب لي راه ديغريسيف ونحسب باللينيير تساوي. ونجي نشوف شحال كتساوي. غناخد هادي ونعطيها ليكسل يحسبها ونشوف شحال غيعطينا. دونك 11400 11400 هذا لينيير. دابا غنجي نحسبها ديغريسيف. دابا عاد غنجاوب على السؤال. غنحسبها ديغريسيف ماتيريال دو ترونسبور تساوي ديغريسيف هو لوطو فوا الكويفيسيون. كويفيسيون شحال؟ الكويفيسيون هي جوج، هي 40%. منين جبت جوج راه حنا عارفين القاعده ان ملي كتكون عندي ما بين 5 سنين و 6 سنين كويفيسيون كيكون هو جوج، و 6 سنين الفوق كويفيسيون هو 3. دونك انا عندي 5 سنين اذا الكويفيسيون هو جوج. اذا اللوطو اللي هو 20% غنضربو في جوج غيعطيني 40%. 40% وغادي نجي دابا ناخد هادي ونحسبها شحال غتعطيني. بيان سور انا ضربت في جوج يعني راه هي 11400 في جوج اللي هي 22800. دونك غنشوفوها شحال 22800 يعني غير هادي ضربات في جوج حيت الكويفيسيون ضربات في جوج هادي ضربات في جوج. الدوبلات حتى هي لوطو الدوبل راه حتى لا فالور غدوبل. دونك هنا هذا ماشي الاجابه ديال السؤال ديالي، هذا انا محتاجو. غتشوفوا من بعد علاش محتاجو. هادو اللي بكحل هما السؤال ديالي انا جاوبت عليه. دابا نمشيو للسؤال الثاني. السؤال الثاني شنو مطلوب منا؟ قال لك calculer le cumul d'amortissement pour le mobilier de bureau. mobilier de bureau au 31/12/2018. دونك هذا مطلوب مني نحسب ليه الكيمول دامورتيسمون ديالو داخل في 2014. خصني نحسب ليه الكيمول دامورتيسمون. فوالا. دونك انا غادي نجي عندي 2014 2015 2016 2017 2018. دونك هادشي اللي عندي 2014 2015 2016 2017 2018. دونك هنا كتبان لي انها 5 سنين توتالمون امورتي. لا مازال ماشي توتالمون امورتي. غنشوفو علاش. في 2014 امتى دخل في شهر 7. اذا شحال ضرب من شهر في 2014؟ دونك هي 12 ناقص 7 زائد 1 غتعطينا 6 شهور. دونك ضرب 6 شهور. حسب وشوف 6 شهور 7 8 9 10 11 12 6 شهور. في 2015 ضرب 12 شهر، 2016 ضرب 12 شهر، 2017 ضرب 12 شهر، و 2018 ضرب 12 شهر. نشوف واش كامله عدد الاشهر اللي خصو يضرب اللي هو 60 شهر ولا لا، حيت 5 في 12 هي 60. دونك عندي 54 شهر. ضرب غير 54 شهر. دابا الكيمول دامورتيسمون اش كيساوي؟ نفس القاعده. الكيمول
d'amortissement اش غيساوي ليا هو لا فالور دوريجين ديالو اللي هي 45000 درهم فوا لوطو اللي هو 20% فوا 1 سور 12. دونك 1 شحال عندي انا لقيتها هي 54 شهر على 12 تساوي. دونك نشوفوها شحال كتساوي، ناخدوها ونعطيوها ليكسل يحسبها لينا ونشوفو شحال غتساوي لينا. تساوي 40,500. دونك 40,500 هي اللي كتساوي شحال بقات على لا فالور 45,000 شحال بقات. دونك داكشي اللي بقى هو اللي غيضربو في 2019 لان في 2014 كان عنده غير 6 شهور. دونك باقا ليه 6 شهور اخرى في 2019. فاهمين؟ دونك هذا هو الكوميل دامورتيسمون. دابا السؤال الثالث، السؤال الثالث قال لك comptabiliser l'ensemble des dotations au journal. دونك هادشي خصني نحطو في الجورنال. تري بيان، غادي نجي للجورنال ديالي. الجورنال كيكون دائما في لو 31/12 وغادي نجي شنو عندي. اول حاجه كنلاحظ ان لي زيموبيليزاسيون اللي عندي كلهم كوربوريل. عندي كونستركسيون وعندي موبيلي دو بيرو وعندي ماتيريال ترونسبور كلهم كوربوريل. اذا غادي نجي وغادي ندير دوتاسيون ديال الكوربوريل اللي هي 6193 دوتاسيون ديكسبلوطاسيون زامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل. وهنا غنديطاي. اول حاجه غتكون عندي هي 2832 اللي هي امورتيسمون دو كونستركسيون، وغتكون عندي 2834 اللي هي امورتيسمون ماتيريال ترونسبور، وغتكون عندي 28351 او نديرو غير 5 هي ماتيريال دو بيرو وما الى ذلك. هنا بما انهم كلهم كوربوريل غنجمعهم كلهم. تري بيان، غنجمعهم كلهم. دابا هنا ملي غنجمعهم كلهم شنو غنجمع؟ غنجمع غير لينيير. ردو معايا البال هنا لان عندي امورتيسمون ديروغاتوار اللي هي امورتيسمون ديغريسيف. هاديك لا ديروغاتوار. هادشي علاش درت انا فحال هكا، غنحسب غير لينيير غنجمعهم. دونك هي 9000 زائد 9000 زائد 11400 شحال غتعطيني؟ 29,400. غادي نجي نحطها هنا 29,400 وهنا غنديطاي. هنا عندي 9000 ترونسبور هو اللي ديغريسيف غندير غير 11,400. هادي اللي درتها هنا لينيير غادي تشوفو. وهنا غادي ندير 9000. دونك غادي تجيني كومونتير غتقول لي لا انت درتي هنايا غير النص ديال الدوطاسيون اللي خارجه لك، اذا راه عندك غلط. لا ما عنديش غلط، ما عنديش غلط. علاش ما عنديش غلط؟ لانني باقي ما كملتش. دونك غادي نجي نفس لا دات. ديغريسيف كدوز على 2 زيتاب. خاصني الناس، علاش قلت لكم انا خص الناس اللي يكونوا مراجعين الدروس ديالهم. ديغريسيف في ليكريتور كدوز على 2 زيتاب. ايتا دونك كنشوف واش لامورتيسمون ايكونوميك صغر ولا كبر من لامورتيسمون فيسكال. دونك انا عندي لامورتيسمون فيسكال هنا هي 22,800 والايكونوميك عندي 11,400. دونك ملي كتكون عندي كبر كتكون ليكريتور على هذا الشكل. كنجي هنا كنعاود ندير واحد الكونت شارج اللي هو في هذه الحاله 6 5 9 4 اللي هو دوطاسيون نون كورونت او بروفيزيون ريغليمونتي. او كنجي كنزيد ليه واحد باش يكون اكثر تدقيق اللي هو دوطاسيون نون كورونت بور امورتيسمون ديروغاتوار، لان ديغريسيف هي امورتيسمون ديروغاتوار. وكنزيد اللي نقصتو في الاول اللي هو الطرف الثاني
ديال هذا. شنو هو الطرف الثاني ديال هذا؟ راه هو نفسه باش خصني ندوبلو باش يعطيني هادي. دونك غنزيدو دابا اللي هو 11 و 400 وغادي نجي هنا غادي ندير عاوتاني 11 و 400 اللي غتكون في الكونت 1351 اللي هو بروفيزيون بوغ امورتيسمون ديروغاتوار. كاينين الناس غيجيو هادشي كامل غيجمعوه هنايا، يعني غيجي غيقول لك غادي ندير في هذيك الاولى غادي ندير 9000 زائد 9000 زائد 22 و 800 اللي هي 40 و 800 وغنجي نحطها هنا 40 و 800 وغنحطها هنا. شوف معايا انا الا جمعت انا هاد لاصوم هذا اللي عندي هنا، هذا زائد هذا، دونك الا جمعت هاد لاصوم هذا اللي عندي هنا شحال غيعطيني؟ غيعطيني 40 و 800 اللي جمعتيها دابا انت ولقيتيها. شا غير انا شنو درت؟ واحد الطرف راه ماشي امورتيسمون لينيير، هذاك الطرف راه ديروغاتوار، لان انا واخد من عند الدوله درت واحد ديروغاسيون باش انني ندير هاد لامورتيسمون ديروغاتوار. دونك كنبينها في الكونطابيليتي ديالي، هي لا ديفيرونس. دونك هنا جمعت غير لينيير هما اللي جمعتهم، والديروغاتوار درتهم بوحدهم باينين هاهما، فاهمين؟ دونك هذا هو التمرين الخاص بلامورتيسمون. نمشيو نشوفو التمرين الخاص بالبروفيزيون شنو كيقول. البروفيزيون قال لك لا سيتوياسيون دي تيتر et valeur de placement est la suivante. Donc attends la situation TVP numéro 1, TVP 2 ou le quantité ou le prix unitaire. عطاونا عاوتاني كل واحد الكور بورسي شحال تساوي في كل عام. Présentez les calculs nécessaires dans le tableau suivant à recouper sur votre feuille. Donc الطابلو هذا خصنا نعمروه، فاهمين؟ الطابلو هذا خصنا نعمروه. إذا بداو نعمروه على بركة الله. نجيو البروفيزيون. دونك لي تيتر هو هذا، عندنا TVP numéro 1 وعندي TVP numéro 2. شحال عندي الكونتيتي؟ هذا عندي 180 وهذا عندي 220. البري اونيتير هذا شاريه ب1000 درهم وهذا شاريه ب700 وشي حاجه على ما اظن 760. هذا شاريه ب760. فوالا. دونك هنا هما عاطينا على ما اظن 2017. دونك لونسيان 2017 2018. دونك حنا غنديرو هنا 2017 وهنا غنديرو 2018. هنا واش دوطاسيون ولا غوبريز. مزيان. دابا بالنسبه ل 2017 خصني نشوف انا الكور بورسي شحال تساوي في 2017. انا هادو شاريهم ب1000 درهم، خصني نشوفهم شحال تساوي في 2017. دونك هنا ساوين في 2017 995 درهم. انا شاريهم ب1000 درهم ولاو في 2017 ساوين 995. دونك شحال غنخسر؟ 1000 درهم ناقص 995. اذا غادي نخسر 5 دراهم. خسرت 5 دراهم في الوحده. الا بعت رانا خاسر 5 دراهم. دونك البروفيزيون ديالي هي خسارات 5 دراهم في الوحده. شحال عندي من وحده؟ عندي 180. دونك فوا 180 غتعطينا 900 درهم. دونك انا عندي احتمال ديال الخساره ديال 900 درهم. 2018 ولات تساويه 1100 درهم. يعني واش انا خاسر؟ نقدر نخسر في 2018؟ لا ما خسرش، يساوي اكثر من باش شاري انا. دونك انا رابح. اذا انا رابح. دونك ما عنديش بروفيزيون. ملي كنكون انا رابح ما عنديش بروفيزيون. دابا واش عندي دوطاسيون لا ريبريز؟ دونك
كاينين طرق باش كنعرفوها بالنسبه للناس اللي ما فاهمينش الدرس ديالهم، هو اننا كنشدو ديال هاد العام كنقصو منها العام الجاي. الا خرجت لينا سين موا راه كندير غوبريز، خرجت ليا سين بلوس كندير دوطاسيون. او انت عينك ميزانك، انا العام اللي فات كنت خاسر، هاد العام ما خاسرش، دونك واش دوطاسيون ولا غوبريز؟ راه بيان سور راه غوبريز، دونك هي غوبريز ديال 900 درهم. او الطريقه اللي قلنا هو انني كندير بروفيزيون ديال هاد العام ناقص بروفيزيون ديال العام اللي فات، دونك بروفيزيون ديال هاد العام ما عنديش، دونك زيرو ناقص بروفيزيون ديال العام اللي فات اللي هي 900 غتعطيني ناقص 900. قلنا الا خرجت سين موا راه غوبريز، خرجت سين بلوس راه دوطاسيون، دونك خرجت ليا سين موا اذا غوبريز. كنحط داك الثمن هنا، ما كنحطوش بلو سين، حنا لو سين قلنا كنعرفوها غير واش غوبريز ولا دوطاسيون. دابا غنجي للتي في بي 2، اش قالوا لي عليها؟ ساويه 780 في 2017، انا شاريها ب 760 ساويه 780، واش غنخسر؟ لا، اذا ما عنديش بروفيزيون في 2017. نمشي ل 2018 ولات ساويه 750، دونك غنضيف 10 دراهم، اذا غادي ناخد 10 دراهم وغنضربها في شحال عندي من وحده؟ عندي 220، اذا غادي نضيع في 2200. اذا غنجي هنا ندير 2200. دابا واش دوطاسيون ولا غوبريز؟ بيان سور انا العام اللي فات ما كان عندي والو، هاد العام عندي، اذا راها دوطاسيون. او غنجي عاوتاني قلنا غنديرو 2020 يعني البروفيزيون ديال هاد العام وغنقص منها العام اللي فات. العام اللي فات شنو هو؟ كان زيرو، اذا عطاتني سين بلوس، ملي كتعطيني سين بلوس راها دوطاسيون، دونك هي 2200. فوالا هذا هو الطابلو ديالي انا عمرتو، دونك كانت عليه 4 ديال النقاط انا عمرتو. غنجي اونجيستري هادشي في الجورنال، دونك نجي للجورنال ديالي، ها هو الجورنال ديالي عاوتاني في لو 31/12 شنو عندي؟ واش عندي بروفيزيون، واش عندي عفوا دوطاسيون ولا غوبريز؟ عندي غوبريز، اذا غنجي غادي نحط الغوبريز ديالي. فاش كتكون عندي الغوبريز كنجي كنحط كونط اللي هو 3950 provision pour dépréciation des titres et valeurs de placement، وكنحط لا فالور اللي هي 900 درهم. وهنا عندي غوبريز قلنا اللي هي 7394 reprise sur provision pour dépréciation des titres et valeurs de placement، عندي reprise ديال 900 درهم. دونك بالنسبة عاوتاني ميم دات بالنسبة لي تي في بي 2، دونك هادي كنجي لي بيلي راكم عارفين، كنجي كندير هنا غوبريز ديال تي في بي 2 تي في بي 1. هنا عندي دوطاسيون ديال شحال؟ دوطاسيون ديال 2200. اذا غنجيو للجورنال دوطاسيون، دونك هي 6394. لاحظوا معايا راه الفرق بين غير هذا وهذا، حيدت 7 ودرت 6. علاش؟ لان الغوبريز هي برودوي والدوطاسيون شارج، دونك بدلت غير الكونت ديال لي برودوي بالكونت ديال لي شارج، دونك غتعطينا دوطاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تيتر اي فالور دو بلاسمون. هنا نفس الكونت غادي يتحط لنا اللي هو 359. اذا شحال عندي؟ قلنا 2200 وهنا 2200. اي فوالا حنا سالينا بروفيزيون ديالنا. نشوفو اخر حاجه عندي، قالك au 31/12/2018 nous avons constaté les faits suivants. Donc la facture relative à des marchandises livrées à un client d'un montant de 12 000 dirhams hors taxe n'est pas encore établie au 31/12/2018 TVA 20%. Donc شنو قالوا لينا هنا؟ قالوا لينا انني بعت des marchandises, donc des marchandises livrées à un client en montant de 12 000 dirhams hors taxe n'est pas encore établie. Donc la facture
هي اللي ني با اونكور ايطابلي. انا السلعه بعتها ولا فاكتور مازال ما درتهاش، صافي وصل الوقت ديال الوقت ديال لانفونتير وانا باقي ما درتهاش، العام سالا وانا باقي ما درتش. اذا هنا شنو غادي ندير؟ هنا ساهله، كنجي الجورنال ديالي لو 31/12 شنو درنا؟ بعنا سلعه، دونك بعنا سلعه، دونك هي 7/1 بيان سور السلعه باش نبيعها راه خصني نخلص TVA اللي هي غنفاكتوريها عليه، خصو هو يخلص TVA نفاكتوريها عليه اللي هي 44.55. دونك السلعه بشحال تباعت؟ 12000 درهم، و TVA ديالها TVA هي هادي فوا 20% اللي هي 2400 درهم. دونك هنا انا قالو باقي ما عطيتش الكليون، باقي ما صيفطش لي فاكتور، يعني باقي هو ما عارفش، ما وصلهش هو البياس جوستيفيكاتيف ديالو، وانا ما عنديش البياس باش نكونطابيليزي واش ما خرجش الفاكتور. دونك شنو غادي ندير؟ كاين كونت كيقول لك 34271 اللي هو كليون فاكتور ا ايطابلير، فاكتور يلا غنيطابليها، يلا غنصاوبها. دونك كنجي كنحط هنا لا فاكتور، بيان سور غيكون فيها لا سوم ديال هادو بجوج، الثمن باش بعت ليه و TVA ديالو. دونك هادي هي لوبيراسيون اللي وراها في نفس لا دات. شنو قالوا لينا؟ لي فري داسورونس سيمستريال 7200 بايي لو 2/8/2018. دونك هادي هي اللي كانت في لي زوبيراسيون كورونت الا عقلتو عليها. بالنسبه للناس اللي يلاه غيشوفوا هاد الفيديو ما شافوش لي زوبيراسيون كورونت، هاهي كنا دوينا عليها فاش كنا كنديرو لي زوبيراسيون كورونت. دونك هنا لي فري سيمستريال 6 موا، فوالا. دونك غادي نجي نديرو هنايا عندي 6 موا، دونك عندي لو موا 8 و 9 و 10 11 12. فوالا. دونك هنا غنديرو اون سيري، فوالا انا عندي 12 شهر. دونك هنا شهر واحد، الشهر الاول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس اي السادس، هما هادو 6 ديال الشهور اللي عندي. يعني انا خلصت 6 شهور، خلصت هادشي. شحال من شهر خلصتو انا ما كاينش في هاد العام؟ خلصت غير شهر واحد، هاهو شهر جونفي ديال العام الجاي هو اللي خلصتو وما كاينش في هاد العام. اذا واش خلصت ولا لا غنخلص؟ خلصت. دونك هذا شارج كونستاتي دافونس، خلصتو. ولكن هنا واش تخلص ولا مازال؟ كيف قلنا هو تخلص. اذا كونستاتي دافونس غادي نجي بيان سور كونستاتي دافونس، كنجي كندير هنا 3491 شارج كونستاتي دافونس، وهنا بيان سور خصني نقص من الشارج اللي كانت عندي اللي هي بريم داسيغونس اللي هي 6134. خصني نقص من بريم داسيغونس. شحال غادي نقصو؟ انا عندي 6 شهور كنخلص عليها 7200 درهم. دونك 6 شهور كنخلص عليها 7200 درهم. اذا 7200 درهم الا قسمت على 6 شحال غتعطيني؟ 1200 درهم. يعني كل شهر كنخلص 1200 درهم. انا شحال غنخلص افونس غير شهر؟ دونك هي 1200 درهم. دونك حتى هنا 1200 درهم. اي فوالا. وبهذا يكون الامتحان ديالنا سهله وكلشي بخير وعلى خير. نتمنى ان يكون هادشي مفهوم، وكيف العاده الا ما فهمتوش الرقم ديالي راه كاين، يمكن تواصلوا معايا على الواتساب. واللي لما شي حاجه ما مفهوماش نفهموها اونصومبل. الى شرح اخر وسلسله اخرى وفيديوهات اخرين. استودعكم الله في امان الله، والسلام عليكم.